هاي وحده اتصلت بي بنيه. السلام عليكم. السلام، انا معجبه بالشعر بحضرتك ومعجبه بيك ومن هالسوالف هذا. اشكرك، نعم الله عليك. اكثر من مرة قامت تتصل بي البنية. عجيب. سؤال على استفسار على ذاك اليوم قالت: يابا، انا اريدك اخ الي. حلو. قلت لها: انت ليش ما عندك اخوان؟ قالت: عندي وما عندي. عشان فهمت قصدها، شنو عندك وما عندك؟ قالت: انا عندي اخوان، لكن لا حد يسال علي، لا حد يمر بي، لا حد يعرفني محتاجه ما محتاجه، فعندي لكن ما عندي. حكي حلو. حكي حلو. فعلى لسانها تقول: عندي اخوان لكن ما يسالون، اخوته وشورهم بيد النساوين. الله الله. نسونا وبالصدف ما مر على البال، وعلي شمرة عصوا كلش بعيدين، من اغيب سنين عنهم ما يسألون، وما واحد سألني وين. ما وين. ما وين، نسوا عندهم اخت من ورا النسوان. الله. وانا انطر بخوته وهاي السنين، انا بعازة محنة ونشد خوان، ما اريد انصورهم على الحياطين، ترى العدها محنة دموعها رخاص. اي والله. واسولف ويا عين: شبيش تبكين؟ الله. تقل التاسين الشوف غياب. اقولها: مو مهم، بس كون زينين.